بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله. مرحبا بكم في قناه ايزي مات. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا التتمه ديال درس الاتصال، وبالضبط غادي نشوفوا مبرهنات القيم الوسيطيه. في الفيديو اللي فات شفنا صوره مجال بداله متصله، وفي هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا مبرهنات القيم الوسيطيه. دونك على بركه الله نبداو. غنشوفوا شنو كتقول لنا مبرهنات القيم الوسيطيه. تيوريم دي فالور انترميديير كتقول لنا بلي الا عندنا واحد الداله معرفة على واحد القطعة ا بي، دونك ها هو ا ها هو بي، و قال لك بلي مثلا ناخذ السي دو اف ممثل كالتالي. دونك هذه اف دو ا، الصورة ديال ا قلنا كنسقطوه بالتوازي مع محور الاراتب، وكنسقطوه على محور الاراتب بالتوازي مع محور الافاصيل، وكنحصلوا على اف دو ا. هذه هي اف دو ا. دونك هذا العدد اللي هنا هو اف دو ا، و بي نفس الشيء بنفس الطريقة، اسقاط مع الاسقاط كتعطينا اف دو بي. دونك مبرهنات القيم الوسيطيه كتقول لنا الا عندنا واحد الداله اف متصله، دونك خاص التمثيل المبياني ديالها يكون عباره عن جزء واحد. دونك من هنا حتى لهنا راه كنشوفوا التمثيل المبياني راه واحد، جزء واحد، اذا الداله ديالنا راه متصله. قال لك الا عندنا واحد العدد، واحد اللندا خديناها بين اف دو ا و اف دو بي، ها هي اف دو ا ها هي اف دو بي، بمعنى الا خدينا واحد اللندا كتنتمي للمجال اف دو ا اف دو بي. الا خدينا واحد اللندا هنايا، هاد اللندا كتنتمي للمجال اف دو ا اف دو بي. الا عندنا واحد لندا كنتمي لهذا المجال اف دو ا اف دو بي، بمعنى ان لندا كبر من اف دو ا ولندا صغر من اف دو بي، راه هاد لندا عندها واحد السابق، بمعنى راه هاد لندا الا سقطتها على سي دو اف وسقطتها على محور الافاصيل كتعطينا واحد السي، وهاد السي دابا الا بغيت الصوره ديالو اف دو سي تساوي لندا، اف دو سي تساوي لندا. داكشي اللي كتقول لنا مبرهنات القيم الوسطيه. كتقول لنا الا خديت واحد العدد هنايا، واحد غاما، الا خديت واحد غاما راه كاين واحد سي بريم، il existe un سي بريم تيل كو اف دو سي بريم est égal à غاما، اف دو سي بريم تساوي غاما. دونك كنعقلوا عليها بهذا الشكل. الا خديت واحد العدد هنايا، الا خديت واحد ا بريم راه كاين السابق ديالو ا سيكوند، اف دو ا بريم كيساوي ا سيكوند. الا خدينا واحد العدد اخر هنايا راه كاين السابق ديالو هنايا، ولكن الا خديت واحد العدد على برا ولا هنايا ماشي بالضروره يكون السابق ديالو. دونك مبرهنات القيم الوسطيه كتقول لنا خاص الشرط ديال اف تكون متصله، ويكون عندنا هذا الشرط ديال ان لندا كتنتمي لاف دو ا اف دو بي. كنتيجه هذا الا درنا ليه الازاحه غادي يولي بهذا الشكل، من هنا حتى لهنا غادي يولي يقطع محور، غادي يولي يقطع محور الافاصيل. دونك غناخذوه هنايا باش تبان لينا. في هذه الحاله درنا ليه الازاحه ولا بحال هكا. دونك هذا سي دو جي، سي دو اف ملي درنا ليه الازاحه ما بقاش سي دو اف، غيولي واحد التمثيل المبياني ديال واحد الداله اخرى. ناخذوه مثلا حنا سي دو جي، هذه هي ا، هذه هي بي. دونك هنا اف دو ا، هنا اف دو بي. هاد الخاصيه الاولى كتقول لنا اي عدد خديناه هنايا راه عنده السابق، راه كاين واحد العدد سي الا درنا الصوره ديالو كتعطينا هاد العدد اللي خديناه هنايا. كنلاحظوا راه عندنا هنا زيرو، هذا هو زيرو حيتاش هذا محور الافاصيل، هذا محور الارتب. دونك هنا فين كيتلاقاو راه النقطه زيرو، هذا هو زيرو. دونك الا خدينا زيرو راه كاين واحد السابق ديالها، الا خدينا زيرو راه كاين واحد السابق ديالها سي. دونك زيرو كاين في اف دو ا اف دو بي، يعني راه كاين واحد السي، il existe واحد السي. فين غادي يكون هاد السي؟ في القطعه بالضبط، في القطعه بي كاين واحد السي في ا بي، في المجال ا بي، بحيث اف دو سي تساوي زيرو. دونك شنو غنستنتجو دابا؟ بلي راه كاين واحد السي فين كيقطع السي دو اف ديال السي دو جي ديالنا محور الافاصيل، حيتاش هنايا الا درت ليها الصوره ديال هاد النقطه هي اللي كتعطينا زيرو. الا درت الصوره ديال سي اف دو سي غتعطينا زيرو. اف دو سي كندير الاسقاط على السي دو جي هو نيت السي، يعني كنبقى في نفس البلاصه، عاد كندير الاسقاط على محور الاراتب وكتعطينا زيرو. دونك اف دو سي راها زيرو. نفس الشيء هنا، هاد السي وهاد سي بريم وهاد ا بريم هادو كاملين راه تيقول لك il existe واحد السي كاين في القطعه ا بي بالضبط، يعني il existe واحد السي بين ا و بي.
نفس الشيء هاد ا بريم راه بين ا و بي، ليكزيست واحد ا بريم بين ا و بي. دونك اشنو كنلاحظوا هنايا؟ باش يكون عندنا سي دو جي كيقطع محور الافاصيل، التمثيل المبياني كيقطع محور الافاصيل في جوج حالات، سواء داير بحال هكا سواء داير بحال هكا. دونك حتى في هذه الحاله راه كيقطع محور الافاصيل. ها هي ا ها هي بي. دونك هنايا غنلقاو اف دو ا، هنايا غنلقاو اف دو بي. دونك امتى كيقطع سي دو اف ولا سي دو جي محور الافاصيل؟ فاش تكون عندي وحده في هادو موجبه والاخرى سالبه. نفس الشيء هنا عندنا اف دو ا سالبه و اف دو بي موجبه، وهنا عندنا اف دو ا موجبه و اف دو بي سالبه. دونك في كلتا الحالتين راه اف دو ا فوا اف دو بي صغر من او يساوي صفر، حيتاش في الحاله الاولى اف دو بي موجبه و اف دو ا سالبه والضرب ديالهم عطانا عدد سالب، حيتاش وحده فيهم سالبه. نفس الشيء هنا وحده فيهم موجبه والاخرى سالبه، الضرب ديالهم كيعطينا سالب. دونك دائما الى قال لي بين انه كاين واحد الالفا بحيث اف دو الفا كتساوي زيرو، اشنو كندير؟ كنحسب اف دو ا وكنحسب اف دو بي، كندير الضرب ديالهم الى لقيتو صغر من صفر كنقول حسب مبرهنات القيم الوسيطيه راه كاين واحد الالفا بين ا و بي بحيث اف دو الفا كيساوي صفر. دونك لاش صالح لينا هذا كامل؟ صالح لينا باش نحلو هذه المعادله اف دو اكس تساوي زيرو. دونك باش نحل هذه المعادله ديال اف دو اكس تساوي صفر، يعني باش نقلب على داك العدد اللي كيحقق لي هذه المعادله، هذا الالفا اللي كيحقق لي هذه المعادله، الا بغينا نحلوا هذه المعادله كنقلبوا على واحد العدد اللي الا عوضتو في بلاصه اكس كيعطينا زيرو. راه كنحلوها بهذه الطريقه، كنحسبوا اف دو ا وكنحسبوا اف دو بي، كنديروا الضرب ديالهم الى عطانا عدد سالب كنقولوا ديريكتومون راه المعادله اف دو اكس تساوي صفر تقبل حل الفا محصور بين ا و بي. دونك هادشي غادي مازال غادي نشوفوه في الامثله ونشوفوه في التمارين باش نفهموه مزيان ان شاء الله، حيتاش هاد الفقره راها مهمه بزاف في درس الاتصال، الفقره ديال مبرهنات القيم الوسيطيه. مثلا تقدر الداله ديالنا تكون دايره بحال هكا، هنا راه عندنا التمثيل المبياني ديالنا كيقطع محور الافاصيل في بزاف ديال النقاط، كيقطعوا هنايا وهنايا وهنايا وهنايا. الا خديت اف دو ا، هي اف دو ا لقيتها راها سالبه، هي اف دو بي لقيتها راها موجبه، اف دو ا فوا اف دو بي، اف دو ا ها هي عدد سالب، اف دو بي عدد موجب، اف دو ا فوا اف دو بي غادي يعطينا صغر من صفر. دونك راه كاين واحد الالفا، دونك كاين واحد الالفا بحيث اف دو الفا تساوي صفر، ولكن ما كتعطينيش باللي غير واحد اللي كاينين بزاف. دونك كتقول فاش تحسب اف دو ا كتضربها في اف دو بي كتعطينا سالب، كتقول راه il existe au moins على الاقل كاين واحد. دونك فاش تحسب اف دو بي تضربها في اف دو ا وتعطيك عدد سالب كتقول راه كاين على الاقل واحد الالفا اللي كيحق لنا هذه المعادله اف دو الفا كيساوي صفر، بمعنى كاينه الامكانيه ديال يكونوا عندك بزاف. دونك نجيو دابا امتى غادي يكون عندي الفا وحيد، حيت بعض التمارين كيقول لك بين بلي كاين الفا وحيد. دونك الفا وحيد يعني خاصنا نطيح في وحده من هاد جوج ديال الحالات، دونك يا اما هاد الحاله ولا هاد الحاله. دونك غنشوفوا دابا شنو كيميز لينا هاد التمثيل المبياني مع هذا شنو هو الفرق بيناتهم. الفرق بيناتهم انه كنشوفوا هاد الداله راه من هنا حتى لهنا تزايديه، هنا تناقصيه تزايديه تناقصيه، وهذه تناقصيه وهذه تزايديه. دونك خاصنا واحد الشرط تنزيدوه على الاتصال وتنزيدوه على هاد اف دو ا فوا اف دو بي. اف الا كانت متصله، الجمل الاول قلنا خاص ضروري تكون هاد اف متصله باش نهضروا على هاد الحاله. الا كانت اف متصله وعندنا اف دو ا فوا اف دو بي صغر من صفر والداله ديالنا رتيبه قطعا، يعني سواء تزايد قطعا او تناقصيه قطعا، يعني تكون راه تناقصيه صافي ما فيهاش تناقصيه وتزايديه، تناقصيه زائد اف دو ا فوا اف دو بي صغر من صفر زائد الاتصال هي اللي كيعطينا il existe الفا وحيد، يعني كاين غير حل واحد. اما هنايا عندنا الاتصال وعندنا اف دو ا فوا اف دو بي صغر من صفر كنقولوا راه كاين على الاقل واحد الالفا اللي كيحق لنا ديك المعادله. دونك باش نزيدوا الفا وحيد قلنا خصنا نزيدوا الرتابه، دونك خاص تكون تزايديه قطعا ولا تناقصيه قطعا. ناخذ دابا المثال ديال الحاله فاش ما يكونش عندنا الاتصال. ناخذ واحد الداله بحال هكا، التمثيل المبياني ديالها داير بحال هكا، هنا ا ها هي اف دو ا مثلا حتى لواحد العدد هنايا مثلا واحد الاكس زيرو معين، وهنايا عاوتاني دايره بحال هكا ها بي،
ها هو بي. هنا اف دو بي. عندنا اف دو ا سالبه، عندنا اف دو بي موجبه، دونك اف دو ا فوا اف دو بي غتعطينا صغر من صفر. اف دو ا فوا اف دو بي غتعطينا صغر من صفر. ولكن واش هاد الشرط كافي انني نقول بلي هاد سي دو اف كيقطع محور الافاصيل؟ راه ما كيقطعوش. كنلاحظ بلي ما عنديش حتى شي نقطه، في هاد المجال من ا حتى بي ما كايناش شي نقطه اللي الا حسبت الصور ديالها غتعطينا زيرو. فين هي ديك النقطه اللي الا درت ليها الاسقاط على سي دو اف ودرت ليها الاسقاط على محور الاراتيب كتعطينا زيرو؟ ما كايناش، ما كنلاحظهاش هنايا. دونك سي دو اف ديالنا كنلاحظ راه ما كيقطعش محور الافاصيل، بمعنى المعادله اف دو اكس تساوي صفر ما عندهاش الحل. علاش؟ لحقاش هنا ناقصنا الاتصال، يعني الداله ديالنا غير متصله. كنلاحظوا مبيانيا راه غير متصله، حيت فهمتي المبياني ديالها عباره عن جزئين. هادشي اللي كاين بالنسبه لهذا الفيديو، كنتمنى انكم استفدتوا فيه، وان شاء الله في الفيديو الجاي غادي نشوفوا التمارين، حيت من التمارين غادي نزيدوا نفهموا هاد المبرهنه مزيان. ان شاء الله نشوفكم في الفيديو الجاي. اعانكم الله وبون كوراج.